محضرة غليقة البي عطاء يتكاثر وإشعاع ومآثر. من هذا المكان وقبل عقود من الزمن انطلقت نهضة علمية وصل إشعاعها إلى مختلف الضواحي والنواحي. محضرة البي التي شاع صيتها وانتشر ذكرها في الداخل والخارج عرفت حقبة جديدة من تاريخها في هذا المكان، رغم أنها كانت تتنقل من منطقة إلى أخرى يحدوها العلماء ويتوافد عليها الطلاب من كل حدب وصوب، لكنها حين وصل شيخها العلامة محفوظ البي إلى هذه الأرض الطيبة واختار هذه المنطقة التي تعرف اليوم بالإغليق وبنى بها دورا كانت للشيخ وللمحضرة هي المحضن الأول. البدايات هي بدايات علمية اقتصادية تربوية، نوع من التركيب أو مشروع مركب. وهذا المشروع المركب قد يكون من بداية القرن العشرين مع انتقال المحضرة التقليدية التي كانت في الحي أو هذا الحي المسومة إلى محضرة مؤسسية، أي أنها شبه جامعة يدرس فيها مجموعة من العلماء كل واحد يدرس فنا خاصا به. وقد بدأ هذا التشكيل الجديد للمحضرة المؤسسية التي يدرس فيها عدد من الأساتذة والتي يقوم شيخها في نفس الوقت على التربية أو تزكية النفوس أو سميه الصوفية، وفي نفس الوقت على الإحسان على الخلق بمعنى توزيع على الفقراء وعلى المساكين. في الحقيقة المدرسة التقليدية انتقلت إلى هذا الطور في بداية القرن العشرين مع عمنا الشيخ محمد أحمد البي في القويرقة التي يقول فيها الشاعر العبيقة الغرة التي قدم هذا الولي عليها غوث من عدم، تاهت بمقدمه الميمون طائره على البلاد وحازت فوقها شمما. وبعد أن استقر الشيخ هنا وأسس قواما للحياة بدأت المحضرة تستقبل الطلاب وتخرجهم جيلا بعد آخر. بدأت روافدها العلمية تنتشر وتمتد في كل اتجاه، الأمر الذي أحدث طفرة علمية وأنتج ثروة معرفية كان لها الصدى الواسع في مختلف مناكب الأرض. وما شيخها الحالي العلامة عبد الله والبي إلا ثمرة يانعة لتلك القلعة الإشعاعية التي أسسها الشيخ المحفوظ. انتقل الوالد وهو خريج هذه المحضرة إلى هذه المنطقة، فنزل في مكان غير بعيد من هنا هو غازة. من هنا بدأ الإشعاع العلمي والتربوي والاقتصادي في نفس الوقت، لأن الأوضاع الاقتصادية كان أفضل بكثير من الأوضاع التي نعيشها الآن من ناحية الزراعة والتنمية. الهمم كانت قوية، فمن هناك بدأ. وبناء على مشكلة الاقتصادية كان عليه أن يقيم سدودا، وهي أول سدود أقيمت في منطقة الحوض على الإطلاق تاريخيا. في هنا سد يسمى البيض ليس بعيدا من هنا ذهبنا إليه اليوم، وهذا السد الذي تتحدثون عنه الآن والذي أقيم هنا وأقيمت هذه المحضرة متعددة الوظائف، محضرة متعددة الوظائف متعددة الأساتذة متعددة الأساليب. فبدأ هذا الإشعاع. طبعا أهل هذه البلاد كانوا بدوا، لم يكن أحد بيننا وبين فين أقرب مكان في الحاضرة هو تبتغى ربما. كل هذه جني لا وجود له. كل هذه المناطق كانت مجالات رعوي، الناس يجوبون هذه الفيافي شمالا في الخريف وعودة عندما
تنش تناهي كما يقول الرمي، فيعودون أيضا إلى مواقع الآبار ومواقع الصيف. فكان تأسيس هذا المكان صعبا لأن الجغرافيا لا تساعد عليه، وطبيعة السكان لم تكن ملائمة لقبول قيادة قرية، لكن بفضل الله سبحانه وتعالى وبالإخلاص إن شاء الله تأسست هذه القرية وتأسست هذه السدود وتأسست معها هذه المحضرة التي تخرج منها الكثير من العلماء وورد عليها أيضا كثير من العلماء من كل المناطق. من نهلوا من هذه المحضرة وهم كثر تصدر بعضهم للتدريس والإفتاء في مقر المحضرة أو في أماكن أخرى، وهو ما عطى للمحضرة امتدادا أفقيا شمل مختلف ربوع الوطن. هو بالحقيقة هي بدأت محضرة مفتوحة تدرس فيها كل العلوم المعروفة في موريتانيا، أما في العصر الحديث لم نتقدم كثيرا في هذا الطريق، بل لم نريد أن نهيش البرامج التي كانت موجودة في المحضرة، فقد استعنا بعد الفترة بعد انتقال الشيخ رحمه الله تعالى إلى ربه، بقينا فترة وكنت مشغولا بأعباء الحكم أو ما يسمى بالحكم في موريتانيا، ولكن بعد ذلك استجدت بشيوخ من تلاميذ الشيخ فجاءوا إلى هنا وأيضا أحيوا تلك السنة. لم أريد أن أحرك البرامج التي كانت موجودة، تركتهم يدرسون خليل على الطريقة التي يدرسون الألفية على الطريقة، الشاطبية أو ابن بري على الطريقة التي كانوا يدرسون بها، وبالتالي لم نقوم بجهود كبيرة في هذا المجال. صحيح أننا يمكن الآن على الكمبيوتر نقرأ الموسوعات، هذا طبعا شيء جديد، لكن مع ذلك ما زلنا في طور ما قبل العصرنة وما قبل التحديث. هذه المحضرة اليوم ورغم انشغالات شيخها بالتدريس والإرشاد والدعوة خارج الوطن، فإن حرصه الأكيد هو أن تبقى المحضرة في تطور دائم ونشاط مستمر. فهي اليوم تتكون من جناحين أساسيين، أحدهما لتدريس القرآن الكريم والعلوم ذات الصلة. أما هذا الجانب من المحضرة فيستقبل حفاظ القرآن الكريم والراغبين في دراسة الفقه واللغة وفق منهج دراسي دأب شيوخ المحضرة على الالتزام به والسير على منواله. المحضرة تقريتها إلا كل فن متولي حد، واحدين يقروا القرآن، واحدين يقروا والله واحد بعطل الله اثنين يقروا النصوص. هذا هو مجينا هنا، فهم عاقب ذاك عاد لقاش واحد يقرا النصوص، ولا القرآن اللي تخرج منه القرآن يجينا احنا هذا ومثلا ويكتب علينا الرسم ونرد هو 6 أحزاب لا 5 اللي نسلكهم ونكتب له توالف لهم شروط القرآن. أولا التقدير، هم كتاب قال له تقدير والإرشاد في الردف، هم عقب ذاك ابن بري والجزرية والتحفة. هم إلينا يكمل حد هذه النصوص تعطى الإجازة مع يعرض. وهكذا تواصل المحضرة عطاءها ويستمر شيخها على المنهج الذي رسمه والده، منهج يعطي للمحضرة ولطلاب العلم في كل مكان اهتماما كبيرا ويؤسس نمطا من التكافل الاجتماعي قل نظيره. فالساعون إلى تحصيل العلم مهما اختلفت الجهات التي جاءوا منها فهم يعيشون على نفقة المحضرة بالكامل. وبين هؤلاء تجد الأفارقة الذين قدموا من مالي ومن السنغال ومن كوت ديفوار وغيرها
هذه البلدان، فضلا عن أبناء الوطن ممن أموا هذه المحضرة وطفقوا ينهلون من معينها. إنها محضرة جامعة ترسل إشعاعها في كل الاتجاهات، شأنها في ذلك شأن المحاضر الموريتانية الكبرى التي نمت وازدهرت وبقي العطاء ديدنها الذي لا يتغير ولا يتبدل ومهما كانت صروف الدهر وظروف الحياة. ألم يقل قائلها يوما: قد اتخذنا ظهور العيس مدرسة بها نبين دين الله تبيانا. Découvrez le nouveau bonus exceptionnel de 200%. Il est exceptionnel ce bonus parce qu'il vous procure un maximum de liberté en vous offrant 100% de bonus principal et 100% de bonus pour les appels vers tous les opérateurs. Par exemple, si vous rechargez une carte de 1000 Ouguiya, vous bénéficiez de 3000 Ouguiya de crédit, dont 2000 Ouguiya de crédit principal et 1000 Ouguiya de crédit pour vos appels vers tous les opérateurs. Moritel, un monde nouveau vous appartient. Savon Zakiro. Le savon Zakiro est un savon hygiénique fabriqué à base d'ingrédients naturels. Il renferme des substances antiseptiques et germicides. Zakiro est le savon préféré de la famille car il dégage une bonne odeur et procure de nombreux avantages. Il assure une bonne hygiène des mains avant de passer à table. Il est utilisé tout autant pour les toilettes des enfants que pour les grandes personnes et donne au corps un teint net et naturel. Le savon Zakiro lutte contre les pellicules et les poux. Il suffit de laisser la mousse dans les cheveux pendant 20 minutes et puis rincer à l'eau claire de manière répétitive. Il est utilisé pour faire disparaître les boutons, les points noirs, les furoncles, les démangeaisons des pieds et les irritations de la peau. Tous ces bienfaits ne se trouvent que dans le savon Zakiro. Pour avoir le savon Zakiro, contactez la société Simex en face du marché de la capitale ou téléphonez à ces numéros. En novembre, avec les bouquets Canal+, un petit conseil, soyez prêts. Le cinéma est galactique et les séries 5 étoiles. Le sport s'affiche plus spectaculaire que jamais. Faut que je passe un message. Son Altesse, la princesse d'Avalor est arrivée. Doucement, tu m'arraches les plumes. Soyez prêts pour une démonstration de force. Il se passe quelque chose ici et tu vas me le dire. Prêts à repousser vos limites. Parce que le meilleur reste à venir. Avec la semaine généreuse, réabonnez-vous avant la fin de votre abonnement et profitez de grandes chaînes offertes pendant 7 jours. Alors n'attendez plus. Les forfaits GratiPlus, la meilleure solution pour toutes vos communications. Étoile 1 pour toutes vos communications nationales, c'est l'offre la plus généreuse en Mauritanie. Profitez jusqu'à 6 heures d'appel vers tous les opérateurs avec 200 mégas et 200 SMS. Les forfaits GratiPlus Étoile 1 sont disponibles avec les recharges El Jawal 100, 200, 300, 500, 1000, 2000 et 3000 Ouguiya. Moritel, un monde nouveau vous appartient. Les forfaits GratiPlus